هنا البنات بغيت نوريكم الطريقة ديال الزوائد. كما كتشوفوا معايا تنبقى نجمعهم كاملين في بلاستيكه وتنخليهم صافي، كنطلقهم بالمدلك، ما كنبقاش نجمعهم كره، لان فاش كنديرهم كره كيجيو صعابين اننا نطلقوهم. صافي انا كنطلقهم بالمدلك، كندير شي فوق شي بحال pâte feuilletée كما كتشوفوا معايا. ديك الزوائد اللي تيبقى لنا ما تنجمعوهمش بطبيعة الحال. غندير نفس الطريقة، غادي نرد الجهة هنا من هنايا والجهة الثانية. صافي وغادي نحاول نقادهم مزيان وغنديرهم في بلاستيك ونخليهم هما الاخيرين. ملي كنكمل تلقاهم طلقوا، تنخرجهم في الوراقه وتندير نفس الطريقة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذه الطريقة هذه. من بعد ما كملت الشباك ديال الشباكيه ديالتي كاملة، انا هنا البنات ما لقيتهاش في نفس النهار، غطيتها بالمنديل وخليتها حتى غدا في الصباح، عاد يعني فرقت عليها.